اجى هذا يا معود؟ وينك ابو القراد؟ لا تخبطني، تعال. لحظة لحظة لحظة، تعال بابا تعال. شو تصيح؟ شلون؟ شو تصيح؟ وانت منو يمك حتى اصيح عليك انا؟ احترم نفسك واعرف ويا من تحكي. منو ويا من؟ لك باوع بس هذا البنطلون البور اللي لابسه اللي يقرا اللي حفره مالته منها جاية هيك السرج ناصي، اشتريته ب 62000 يسواك ويسوى عشيرتك. لك امشي لك امشي، تروح فدوه الحفرة مال بدي مالتي، اسبوع كامل ادور عليه بالكراده يلا لقيته. تحترم نفسك لا انزع هذا الحزام الجلد الطبيعي اقطع عليك، هذا اللي اشتريته ب 42000 ولقيت اخر قطعه، لان في هذا ال book الحرف H ما موجود من عندي. wow، زين هذا اذا حرقه ما عليه شيء؟ هذا لا بطل وجهي. لك دمشي لك دمشي، لك والله ضربك بهذا الحذاء الروغاني الاصلي الايطالي اللي اشتريته من المنصور، اسبوع كامل ادور عليه يلا لقيته. بس منزلين بالفيس طرحات هواي من عنده. صدق والله؟ والله. شلون فاتتني؟ دمشي لك فارغ، اهفك راجدي هسه اخلي هذا الاسوار العقيق يطبع بوجهك، هذا اللي اشتريته من الامازون واسبوعين يلا وصل للدليفري. زين هذا بألوان؟ اي بألوان، انا اخذت الجوزي لان موالي مو موت. لك دمشي لك لك دمشي والله العظيم اضربك بوكس بهذا المحبس ابو الشعرايه اليماني هذا بشمس هيك لمعة لمعة قوية. شوفه هذا اصلي؟ طبعا اغشك لعد. حلو هذا اصلي. دمشي لك لحد الان ما بشوفك العين الحمراء وما اريد انزع لك هاي النظارة اللي اشتريتها ب $100، هي ب $200 بس سووا لي خصم الي. زين هاي رايبان اصلية؟ اي اصلية واشتريتها وطلعوا هاي الحبل هديه لان انا زبون تعرف. تستاهل تستاهل. لك دمشي لك دمشي والله العظيم اهفك بهذا الزنجير مالتي اللي اسبوع كامل تتوسل بي صاحبتي يلا قطيته من عندها. قطيته بس الزنجير؟ لا قطيتها هواي شغلات. صدق؟ عندك صورتها؟ طبعا. دمشي لك تافه. لك دمشي لك. لك يلا. الله. بس لحظة بس لحظة بس لحظة شباب، على كيفكم، ما تسوى تعالكم ملابسكم ذاك الحساب. احترم تيشيرتك ولا تتدخل، okay يلا. دمشي لك هابوري البس بوري يلا تحكي وياي. وحق هاي المحفظة الجلد انا جاي بس داهد النفوس. خيولي هذا التافه خيولي لك يتجاوز علي بالبوت مالته هذا اللي يموت اللي عاجبني. لك تمشي لك انت لو بيك خير مو تتسبع بالحفره مال تيشيرتك. لك تمشي لك يتجاوز علي بهاي المناظر الاصلية. لا انا هنا لو بس جرحت لك مالتي وانا ما اسكت بعد. كافي شباب كافي كافي شباب كافي كافي، الله يخليكم، مشكلتكم اكبر مع الملابس بالكراده ما يحلها. بس انا عندي واحد عرف ماكو جايب طرحات تموت. لا لا نروح هناك نحل بمشكلة. حلوات؟ حلواتي موتين. ماركات كلها ماركات. ماركات والله العظيم ماركات. يلا يلا عني وراك. باوع عليك اذا انت لباس تعال نمشي هناك نفتح ساحة ونشوف من يشتري اكثر. يلا تعالوا.